أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى. سبحان الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما وأما بنعمة ربك فحدث. فأما اليتيم فلا تقهر وأما وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.